بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. أحبائي الأعزاء، اليوم نشوفوا درس جديد من سلسلة دروس لابنوماتيك. الدرس ديال اليوم غنتكلموا فيه على لو فيران ا دوبل افي. لو فيران ا دوبل افي كما تلاحظوا تختلف على لو فيران سامبل افي، لأن الأول عنده مونوستابل تحتاج لان سول افور ولا كونسوماسيون ديال لير ديالو ناقصه، بينما لو فيران ا دوبل افي خصو جوج ديال لي زيفور، ان افور باش غادي يخرج لنا لاتيج، ان اوتر افور باش نرجعوا لاتيج، حتى لا كونسوماسيون ديال لير ديالو تتولي لو دوبل بارابور لو فيران سامبل افي. بالنسبه لو فيران لو رول ديالو معروف بانه هو il fait partie ديال لي زاكسيونير بنوماتيك اللي قلنا راه كاينين دي موتور بنوماتيك، دي اوسيلاتور اكسيتيرا، دي فونتوري، كاين بزاف ديال لي زاكسيونير منهم لو فيران à double effet. Donc, c'est une énergie pneumatique qui va la transformer en énergie mécanique. L'énergie mécanique est produite sous forme d'un mouvement permettant de déplacer ou de créer une force وهذه تكون linéaire، لأن كما شرحنا بأن لو فيران سامبل افي و دوبل افي تيديروا لنا واحد لو طرافاي اللي هو linéaire. إلا جينا نشوفوا لا كونستيتيسيون ديال لو فيران، كيل كو سوا لو فيران، كيل كو سوا لو تيب ديال الكونستركتور اللي مصايبو، il sera constitué بلي mêmes éléments. دونك اش عندنا ان بيستون سوليدير، عندنا une tige qui peut se déplacer à l'intérieur de le corps. Le corps est délimité par le nez, donc délimité par le nez, et le fond dans lequel sont aménagés les orifices. Donc عندنا un orifice هنا وعندنا un orifice هنا، عندنا un nez هنايا، ودونك تيمشي هويا من l'orifice اللي هو كي en arrière، يقدر يكون تما كاين ان فلاسك. Donc les orifices d'alimentation ont les espaces vides qui peuvent être remplis d'air comprimé s'appelle les chambres. يعني هنا عندنا une chambre وهنا عندنا une chambre، يعني ملي تيدخل البرد هنا راه تيدفع لنا لو بيستون، وبالتالي لو بيستون تيخرج، ومنين عاوتاني تنبغيو نرجعوه تندخلوا البرد من هنا وتنرجعوا. نشوفوا هاد لانيماسيون اللي غادي تعطينا فوالا لادميسيون، غادي يخرج، تقدر تولي ادميسيون ايشابمون كيما هادي تتولي ادميسيون ايشابمون، نتعطيو لير غادي يخرج يدفع لنا هنا، وبالتالي كذلك. دونك تنشوفوا لو موفمون اللي تيدير لو فيران ا دوبل افي ملي تنعطيو ان ايفور، سوا من لونطري تيخرج سوا من لا دوزيام اوريفيس وتيرجع، وبالتالي شاك اوريفيس تيولي ايشابمون اي ادميسيون، يولي مره ادميسيون ملي تيكون خارج مثلا لوريفيس اللي كي اون اغيير، و ملي تيكون راجع تيولي ايشابمون. دونك لو فيران دوبل افي كما قلنا راه il existe دو تيب دو فيران اللي هضرنا عليهم سامبل افي، هذا هو السامبول ديالو، يعني اننا ملي تندخلوا البرد هو تيخرج، ولو دوبل اف ام تعطيو البرد من هنا تيخرج، ولكن اين فوا تعطيو من البرد من هنايا راه تيرجع لنا لو فيران بحال هكا، تيرجع لنا لو فيران. دونك عندنا كذلك بان الفيران دوبل اف راه عنده لو سامبول ديالو هو هذا. دونك الى عطينا البرد قلنا تيخرج، عطينا البرد كذلك من هنا راه تيرجع، وبالتالي les constituants ديالو واضحين، قلنا une tige، un orifice d'alimentation و un piston، un orifice d'alimentation ou d'échappement، هنا un orifice d'alimentation ou d'échappement. وزيد على الفيران سامبل افي عنده هنايا تيكون عندنا واحد ليطونشيتي تتكون هنا في هاد لو ني هنا، وكذلك هنا لان تيكون البرد تيدخل من هاد الجهه ومن هاد الجهه، زيد عليه بليطونشيتي او نيفو ديال لي بيستون، ليطونشيتي او نيفو ديال لو ني ديال بالنسبه لو فيران دوبل افي. الى قدرنا نقولوا بان on peut résumer ان لو فيران ا دوبل افي sont comparables à ceux à simple effet. La plupart de leurs parties sont identiques تقريبا، à l'exception du dispositif d'étanchéité اللي قلت لكم dans la tige ديال dans le flasque avant اللي كاين هنايا في الفلاسك avant. وكذلك il sert à engendrer un effort à la sortie qu'à la rentrée. علاش؟ لانه خصو دو زيفور، son poids s'avère
دونك يونيفرسال يعني تنستعملوه في جميع هذه pour effectuer tous les genres de travaux. par contre sa consommation ديال l'air est le double de celui ديال un seul ديال un vérin à simple effet. ملي تيتخاد le vérin à double effet دونك كما قلنا هنا مانتينيغ لا تيج سورتي هي هذه. لاحظوا بان لير ملي تيدخل هنايا دونك هاد لا شومبر هادي تتعمر بلير، داكوغ، تتعمر بلير، و لو بيستون ديالنا تيخرج هنا. هادي اللي تتولي لنا ايشابمون، هادي تتولي ادميسيون. دونك هنا لير كومبريمي اونتر لا شومبر اريير، لو بيستون اي بوسي، دونك بالتالي هاد لير اللي كان امبريزوني في لا شومبر الثانيه تيخرج من هنايا. بار كونطر الى عاودنا بغينا نرجعوه، دونك الا بغينا نعاودو نرجعوه لاحظوا بان هنا دونك الا بغينا نرجعوه دونك لاحظوا بان البرد تيجي من هنا، وبالتالي تيدفع ليا هاد لا شومبر هادي اللي كاينه هنا، دونك لا دوزيام شومبر، وهاد لا بريسيون اللي تتكون هنا تدفع لنا هاد لو بيستون اللور، وبالتالي تترجع لاتيج. وهذه تتولي قبيله كانت ادميسيون تتولي لنا ايشابمون، وهذه اللي كانت قبيله ايشابمون تتولي ادميسيون هنا. دونك وبالتالي تيولي عندنا لو فيران دوبل افي ديال الخدمه ديالو. دونك لي سامبل لو سامبول ديالو كذلك، دونك تنسامبوليزيو بان ريكتانغل افيك دو زوريفيس و ان بيستون ان تيج. دونك الا بغينا نشوفوا لي بارتي اللي كي كونستيتيو لي فيران سون اكومباني دائما بان نومبر. الا خديتو مثلا في لا براتيك راه الي اكومباني دان نومبر داكسيسوار اللي كي فاسيليت لانتيغراسيون دون لور مونتاج دون اون بارتي اوبيراتيف. لان ملي غادي نبغيو نركبوه في لا بارتي اوبيراتيف سا ديبون كيفاش هذاك لو سيستيم كاين. مثلا تيكون عندنا هاد لو سيستيم اللي كاين هنا واحد لا شاب، هادي سيت اون شاب ارتيكولي اللي تنركبوها هنايا، وبالتالي تعطينا اون ارتيكولاسيون اي بيرمي دو ريلي ليكستريميتي ديال هاد لا تيج هادي دي فيران ا دي زوبجي دو رياليزون واحد لارتيكولاسيون ديالو. كذلك هنا دونك هنا ملي تيكون عندنا ان اكوبلومون مع لا تيج، مثلا بغينا نلصقو خصنا لالينيومون. داك لالينيومون هو ان خص يكون اليني مزيان، سينو غادي يكونوا دي بيرت دينيرجي ميكانيك، ومع ليزور مع اللي يقدر يخسر لو بيستون ولا يتهرس اكسيتيرا. تنديروا ليه لاكوبلومون مع هاد الارتيكولي il permet la liaison entre l'extrémité de la tige des vérins et les pièces en mouvement des machines en comprenant les défauts en compensant les défauts d'alignement. هنا هذه اون بيفو تاع شيتين شاب دو تيج il permet de relier ديك l'extrémité ديال لا تيج اللي قلنا هنا l'extrémité ديال لا تيج avec des objets réalisant une liaison pivot. دونك هنا هادو دي فيكساسيون دي بات دو فيكساسيون ريجيد اللي تنشدو وتنفيكسيو في البلاصه اللي فيها. هنا عندنا كذلك ان فلاسك، هاد الفلاسك هو اللي تتكون فيه داك لو جوان ديتونشيتي سيغ لو كور، ولا تيجي تدخل من هنايا تدير لو ديبلاسمون ديالو من هنايا، وتتكون عندنا ان جوان ديتونشيتي. هنا كذلك سي اون فيكساسيون اورينتابل اللي تنفيكسيو بها، ولكن تيولي عندنا لو فيران il permet de laisser au vérin un mouvement de rotation libre par rapport au support ديالو. دونك هادو كلهم دي زاكسيسوار اللي تناخدوهم مع لو فيران ديالنا ا دوبل افي. دونك لاحظتوا بان لو فيران ا دوبل افي il est plus utilisé malgré que la consommation ديالو كثر من الاخر، mais il est très utilisé وتنخدموه في tous les genres de travail و il est universel. tout le monde راه تعرف هذا لو فيران وتخدم به بطريقه يعني في كاع لي سيستيم بنوماتيك دين فاصون ايدونتيك. غادي نخلي لكم واحد لافيش ديال لي كاركتيرستيك ديال تحت من لا فيديو ديال نخليها كما خليتها في سامبل افي، نخليها حتى في دوبل افي. لي كاركتيرستيك الا بغيتي تاخذ ان فيران دونك خصك لو ديمونسيونمون ديالو اكسيتيرا شنو، دونك سا ديبون لو طرافاي. نخلي لكم واحد الفيش خاصه ديال فيستو ديال لي فيران. إلى هذا الحد استودعكم الله، وإلى اللقاء في حلقة قادمة إن شاء الله. لا تنسونا بالدعاء وبالدعم ديالكم بالاشتراك ديالكم في القناة ديالنا، بها باش غادي نتواصلوا غادي نكملوا بهاد لا فيتاس وهاد يعني واحد الشحنة معنوية إضافية اللي غادي تخلينا الإخوان اللي متبعينا نبقاو نداوموا ونعطيهم دائما الجديد على القناة تاعنا اسباس فورماسيون. وشكرا وإلى اللقاء.